مرحبا وكيف الحال؟ ما في شخص ببلش بالحميات الكيتونية إلا غالبا في اليوم الثاني أو الثالث ببلش يبحث عن هذا الموضوع، عن موضوع الأعراض السلبية لبداية دخوله في الحميات الكيتونية، وبيكتشف بعد فترة أنه اسم هذه الأعراض كيتو فلو. فإذا أنت بلشت بالحمية الكيتونية أو لسه بدك تبلش، فلازم تحضر هذا المحتوى حتى تعرف إيش السبب لأعراضك في الكيتو فلو وكيف تتغلب عليها وكيف توصل اللي بر الأمان بنهاية الأسبوع الأول من التزامك بالحمية. بداية حلقتنا اليوم أنت بتحضر صحة بلس مع سمارة، وأكيد بشوفكم بعد الفاصل وراجعين. يطلق مصطلح الكيتو فلو أو الآتكنز فلو على مجموعة الأعراض اللي بتصيب الأشخاص عند بداية انتقالهم من الحميات الغذائية المعتادة والمتعودين عليها إلى الحميات قليلة النشويات، واللي بتزداد شدتها حسب شدة الحمية وقساوتها أو حسب تغير صحة الشخص. فكلما كانت صحة الشخص سيئة بتكون الأعراض أكثر سوءا، ما بحس فيها كثير الرياضيين، لكن أكثر من بيعاني منها مرضى مقاومة الأنسولين والسكري. وتعزى هذه الأعراض بكل بساطة أن أنت طول عمرك متعود على حرق السكريات، والخلايا من عند الخلية في الميتوكوندريا ما عندها القدرة لحرق الدهون بكفاءة، فبدك فترة انتقالية يتعود فيها جسمك من داخل الخلايا على استهلاك الدهون والأجسام الكيتونية بكفاءة. في حلقتنا لليوم رح نتحدث عن كل ما يتعلق بالكيتو فلو. في بداية حلقتنا لليوم أكيد ما تنسى تعمل شير للمحتوى لأكبر عدد ممكن من الناس، وما تنسى تعمل اشتراك للقناة وتكبس على إشارة الجرس، واعمل لايك وجيب فنجان القهوة وورقة وقلم وخلينا نبلش نحكي في كل التفاصيل. أول أعراض الكيتو فلو واللي بتصيب الأشخاص اللي بيلتزموا بالحميات الكيتونية والحميات قليلة النشويات هي الأعراض المرتبطة بهبوط السكر في الدم. هذه الأعراض بتصير عادة بين اليوم الثالث إلى اليوم الخامس، واللي بتصير لما يخلص الكبد مخزونه من الجلايكوجين أو سلاسل الجلوكوز المخزنة داخله. وقتها أنت لسه ما بتكون دخلت في الكيتو، الأمر اللي بيخلي دماغك واللي معتمد حصريا في ذلك الوقت على الجلوكوز يبلش يلاحظ مشاكل من نقص الإمداد والتوريد من الطاقة. فبصير عندك أعراض هبوط السكر المعتادة، وهي كالآتي: أولها الشعور بالجوع الشديد، فدماغك بحاجة لطاقة وهو بيخليك تشعر بالجوع حتى يأمن حاجته من الطاقة سواء من سكر أو من كيتونات. الشغلة الثانية بصير عندك رعشة ورجة في الإيدين والإجرين بسبب مشاكل في الجهاز العصبي بسبب هبوط السكر كمان. وانخفاض وظائف الدماغ بشكل عام بيؤدي لشعورك بالصداع وخصوصا في اليوم الثالث. أما العرض الرابع بصير عندك بهتان في لون الجلد بالإضافة إلى التوتر والقلق. أما النقطة الخامسة فهي التعرق وعدم القدرة على التركيز. الأشخاص اللي بيعانوا من الصداع النصفي والشقيقة فاليوم الثالث هو أسوأ يوم من دخولك في الحمية الكيتونية، فدير بالك وخلي البنادول جنبك. اليوم السابع أو النقطة السابعة عم نحكي عن الضعف العام والوهن في الجسم وعدم القدرة على ممارسة التمارين الرياضية. أما أخيرا والنقطة الثامنة المرتبطة بالسكري، فالأشخاص المصابين بمرض السكري واللي بيستهلكوا أدوية وعلاجات السكر وخصوصا الأنسولين لازم يكونوا حذرين عند دخولهم في الحمية الكيتونية. فتأخرك عن مراجعة طبيبك لتخفيض الجرعات بما يتناسب مع القراءات الجديدة اللي صايرة عندك بيسرع من عملية هبوط السكر وبيزيد من تفاقم هذه الأعراض الجانبية لهبوط السكر عند دخولك في الحميات الكيتونية. طبعا ما بيكون الحل انك تاخذ كميات كبيرة من النشويات لانك وقتها بترجع لنقطة الصفر، وانما ممكن ناخذ البروتين لرفع السكر في الدم. فتناولك ل 20 جرام من البروتينات على شكل 100 جرام من اللحمة أو 3 بيضات، علبة تونة كبيرة، أو حتى 100 جرام من المكسرات كفيلة بأنها تعطيك بروتين اللي بحفز الكبد على تفكيك ما تبقى عنده من جلايكوجين أو تصنيع سكر جديد. معلومة على الهامش: لا يستطيع جسم الإنسان من تخزين أكثر من 500 جرام من السكر داخله، وبيتم التخزين هذا داخل الكبد والعضلات.
بخزن الكبد 100 جرام من هاي السكريات، بينما تخزن العضلات 400 جرام من هذه السكريات، وبكون على شكل جلايكوجين. الكبد هو الوحيد المسؤول والقادر على تفكيك الجلايكوجين وإعادته إلى سكر الدم أو الجلوكوز، بينما العضلات لا يمكن أن تستخدم الجلايكوجين اللي داخلها إلا أثناء النشاط الرياضي. وعند قطع النشويات والسكريات ودخولك بالحمية الكيتونية، بيلزم الكبد تقريبا بين 24 إلى 48 ساعة لتفريغ محتواه ومخزونه من الجلايكوجين. عشان هيك بيكون اليوم الثالث هو أسوأ أيام الحمية الكيتونية من حيث التعرض لأعراض السلبية للكيتو فلو، واللي بتكون في أوجها وأعلى قيمة عندها. أما السبب الثاني والأهم لأعراض الكيتو فلو هي الأعراض المرتبطة بنقص الأملاح والجفاف، وهذه الأعراض هي الأعراض الأكثر رعباً للأشخاص اللي بيلتزموا بالحميات الكيتونية لما بيبدوا. التزامك بالحمية الكيتونية بخليك تلتزم بحمية بطبيعتها مدرة للبول، فهبوط السكر الموجود عندك في الدم بسبب إيقاف تناول النشويات بيؤدي إلى تخلصك من السكر وتخلصك من الماء المرتبط بالسكر، فكل جرام من السكر بيرتبط مع 4 جرامات تقريبا من الماء. ناهيك انه بقائك بالكيتو لفترة طويلة بيفقدك الصوديوم، لانه الكلى بشكل عام بتتخلص من الصوديوم مع البول اللي انت عمالك بتتبوله، والصوديوم هو المسؤول عن الاحتفاظ بالسوائل. طبعا بسبب الإدرار السريع اللي بيصير عندك في البول، وخصوصا في أول أسابيع اللي بسبب احتباس السوائل اللي أنت عمالك بتتخلص منه، بتفقد كميات لا بأس بها، كميات كبيرة من الأملاح، وبالتالي بيكون هذا هو السبب الرئيسي بفقدان الوزن السريع، وهو السبب الرئيسي للأعراض القوية اللي بتصير في أول أسبوع. أما أهم الأعراض المرتبطة بهبوط الأملاح هي الأعراض المرتبطة بهبوط الضغط. فعند هبوط الضغط أكيد رح يصير انخفاض في توريد الأكسجين إلى الدماغ بسبب هبوط الضغط، وبالتالي حتشعر بالصداع أو رح تشعر بالغثيان والدوخة عند القيام من وضعية الجلوس. ناهيك أنه نقصان الأملاح بشكل عام زي الكالسيوم والمغنيسيوم والصوديوم والبوتاسيوم رح يعملوا عندك خربطة في سرعة دقات القلب، وبالتالي بيعاني الأشخاص في بداية الكيتو من التسارع. الشغلة الثانية أنه نقص المغنيسيوم بيؤدي إلى فقدان القدرة على الاسترخاء كما يجب، الإشي اللي بيخلي الشخص يعاني من الأرق في بدايات الكيتو. النقطة الخامسة هي متعلقة بالجهاز الهضمي، فممكن الشخص يعاني من الإمساك لأكثر من سبب، بس أحد هذه الأسباب والمرتبطة بهبوط الأملاح هو الجفاف، فبالتالي بقل عندك الأنزيمات الهاضمة اللي بتنزل على الأمعاء وبالتالي بتعمل إمساك، أو بسبب نقص المغنيسيوم اللي هو بطبيعته بيعمل على تنشيط جدران الأمعاء وحركتها. أما النقطة الأخيرة فنقصان المغنيسيوم ممكن يولد عندك شد عضلي في بطات الرجل والعضلات بشكل عام. حتى تتغلب على هذه المشكلة الموضوع سهل وبسيط، إضافة نص معلقة شاي على ميتك لما بتشربها 2 إلى 3 مرات في اليوم أو عند الحاجة بتحل لك هذه المشكلة وبتخلصك من معظم هذه الأعراض وأهمها التسارع. معلومة على الهامش: عند التزامك بالحميات الكيتونية ضروري تكون حريص بعدم المبالغة في استهلاك الماء. فالمي بشكل عام هي ماء خالية من الأملاح، وإنت أثناء دخولك في الحمية الكيتونية بتسارع فقدان الماء أثناء التبول. لما بتفقد الماء أثناء التبول بتفقده على شكل سوائل ومحاليل فيها الأملاح كافة، وبالتالي أنت بتخسر مي مع أملاح وبتعوض مي فقط. استمرارك في هذه العملية بدخلك في حالة طفيفة من حالات الهايبوناتريميا، أي الفقد المفرط في الصوديوم، واللي بنتج عنه احتباس مفرط بالسوائل بسبب نقص الأملاح في الدم اللي بتسحب السوائل من الأنسجة إلى الدورة الدموية. ونقصان الملح في الدورة الدموية بيخليك تشعر بالعطش، الإشي اللي بيخليك تشرب أكثر وتتبول أكثر وتفقد معادن أكثر. أما المجموعة الثالثة لأعراض الكيتو فلو هي الأعراض المرتبطة في انسحابك من إدمان السكر. فعند تخفيض النشويات والسكريات بينخفض تركيز هرمون أو النواقل العصبية السيروتونين والدوبامين، وهما المسؤولان عن عمليات التحفيز والمكافأة والشعور بالراحة في داخل الدماغ وجسم الإنسان. فبالتالي الشخص بيشعر عادة بالإحباط بالإضافة لشعوره بالانزعاج والعصبية، وبيشتهي فيها السكر. عادة يتم تصنيع السيروتونين والدوبامين من خلال تحويل الحمض الأميني تريبتوفان إليهما، لكن عندما بتاخذ أنت النشويات والسكريات
بيتم إنتاج السيروتونين بطريقة غير مباشرة. فتناولك للسكريات والنشويات بيرفع عندك الأنسولين اللي بدوره بدخل السكر والأحماض الأمينية اللي داخل الخلايا العضلية، بترك تريبتوفان بتركيز أعلى داخل الدم، اللي بالتالي بصير تنافسيته للدخول إلى الدماغ أعلى. هيك بصير عندك شعور بالسعادة غير مباشر بسبب تناول النشويات. لما تبلش أنت بالحمية الكيتونية وتمنع النشويات والسكريات وتقلل أكلك بشكل عام، بقل عندك هدول النواقل العصبية وهم السبب في أعراضك الانسحابية. طبعا حلها كتير بسيط وسهل. بكل بساطة حتى تتخلص من هذه الأعراض لازم تاخذ مصادر غنية بالتريبتوفان كل ما حسيت بأنك مشتهي السكر أو أنك معصب ومزعوج. هذه المصادر عندنا زي التونة، بالإضافة للدجاج، الأجبان، المكسرات والكاكاو. معلومة على الهامش: هل السكر أكثر إدماناً من الكوكايين؟ في دراسة قامت فيها البريتش جورنال أوف سبورت، أي الدورية البريطانية للرياضة، قامت بتجربة السكر والكوكايين على الفئران في المختبر، حيث قدمت الكوكايين والسكر إليهما. هلأ وجدوا دائما أنه الرغبة بتكون لاختيار وتفضيل السكر على الكوكايين، رغم أنه في تشابه جدا واضح من ناحية الفسيولوجيا والهرمونات وتغير وظائف الجسم عند استهلاك السكر والكوكايين، من ناحية الرغبة والاعتمادية وأعراض الانسحاب، وحتى من نظام المكافأة في داخل الجسد. أما السبب الرابع لأعراض الكيتو فلو هي الأعراض المرتبطة بفقدان الفيتامين بي في الجسم. فعند دخولك بالحميات الكيتونية أو تغيير نمط حياتك الغذائي بشكل عام، بيزداد عندك إنتاج الطاقة وعمليات الأيض المرتبطة في الطاقة داخل الجسم بعملية تسمى الأدابتيشن ثيرموجينيسيس. وأثناء دخولك فيها بيتم استنزاف كميات كبيرة من الفيتامين بي 1 وتحويل بي بشكل عام. بالإضافة أنه عملية التبول المبالغ فيها اللي بتصير في بداية الكيتو بتؤدي لفقدانك جزء من الفيتامينات الذائبة بالماء، ومنها الفيتامين بي أكيد. هذا بيؤدي لأعراض المرتبطة في نقص الفيتامين بي. وعادة الأشخاص اللي بيعانوا من مرض السكر النوع الثاني واللي بياخذوا العلاجات اللي بتقلل من امتصاص الفيتامين بي هم الأكثر عرضة لهذه الأعراض. هذه الأعراض بكل بساطة هي الشعور بالغثيان والمراجعة والاستفراغ والتقيؤ نتيجة تناول الطعام، وخصوصا إذا كان في دهون عالية أو بسبب فقدان أو نقص الفيتامين بي 6. العرض الثاني هو عرض عدم القدرة على النوم والاسترخاء ليلا، وممكن توصل لمرحلة الحلم بالكوابيس والأحلام المزعجة بسبب نقص الفيتامين بي 1. أما العرض الثالث فهو فقدان النشاط وعدم القدرة على حرق الدهون وثبات الوزن، واللي بتصير بسبب نقص الفيتامين بي 1. الحل بسيط بأنك تاخذ مصادر عالية من فيتامين بي 1 والموجودة عادة في منتجات اللحوم، وخصوصا منتجات لحوم الأعضاء، أو استهلاك خميرة البيرة، الخميرة الغذائية، أو البي كومبلكس بشكل عام. معلومة على الهامش: يعد الفيتامين بي والفيتامين سي من الفيتامينات الذائبة بالماء ولا يستطيع جسم الإنسان تخزينها، عشان هيك لازم نستهلكها بطريقة يومية ومستمرة. وعند دخولك بالحميات الكيتونية بيزداد عملية إدرار البول والتخلص من السوائل في الجسم، الإشي اللي بيخلي جزء من هذه الفيتامينات بيتم طرحها مع البول، عشان هيك ضروري تستهلك كميات منيحة منها. أما المجموعة الخامسة لأعراض الكيتو فلو والمرتبطة بتغيير نوعية الألياف أو نوعية الأكل بشكل عام، خصوصا زيادة الدهون. فعند دخولك بالحمية الكيتونية غالبا ما بتزيد أنت كمية الألياف من الخضار وبتزيد معاها الدهون. فممكن يصير عندك ثلاث أشياء رئيسية. الأول ممكن يصير عندك ألم في المعدة أو إمساك، أو ممكن يصير عندك إسهال. إذا صار عندك ألم في المعدة فممكن يكون سببه مبالغة في تناول الطعام، فأنت صارت توجعك لأنك كترت كتير ألياف، وهي نفسها السبب ممكن يخلي يصير عندك إمساك، أو لأنه ما عندك بكتيريا تهضم الألياف الجديدة اللي دخلتها في حميتك. فبكفي انك تاخذ مصدر غني بالبكتيريا النافعة حتى تمشي معدتك وتقلل كمية الألياف اللي في طعامك. الشغلة الثانية اللي هي الإسهال، اللي ممكن تكون سبب أساسي بسبب مشاكل في الكبد اللي ما عم بيقدر يهضم الدهون الزيادة، أو إنك عم تاكل كميات كبيرة من الدهون، أو إنك عامل عملية استئصال للمرارة، فبالتالي عم بصير عندك إسهال ومرات فضلات
بتكون دهنية بيضاء اللون. في هاي الحالة بدك تاخذ أنزيمات تساعد عملية الهضم، وأكيد لازم تقلل شوي من الدهون. وبالنهاية خليني أذكر لك أهم النصائح اللي تلتزمها في بداية دخولك للحمية الكيتونية. ابتداء ما تقلل سعراتك كتير، فأنت هيك رح تنزل بسبب فقدان السوائل. 2، زيد استهلاكك من الدهون حتى ما يصير عندك جوع، بس بدون ما تزيده لدرجة أنه يصير عندك إسهال أو تقيؤ. أما النقطة الثالثة، فتدرج في دخولك أثناء الحمية الكيتونية. بلش اقطع السكر أول، ثم الخبز، وبعدين الرز، وكمل بعد ذلك للفواكه. الشغلة الرابعة، أكيد إنك تاخذ مصدر غني للفيتامين ب، ويفضل يكون من مصادر الحيوانية. أما النقطة الخامسة، إضافة الملح إلى الماء أو إلى عصير الليمون والخل حتى يساعدوك على الاستمرار في حميتك. استهلك كميات منيحة من مرق العظم خلال اليوم اللي حتخليك مو جوعان. أما النقطة السابعة، فاستهلاك مصادر غنية في الحمض الأميني تريبتوفان. والنقطة الأخيرة، بأول فترة أسبوع ل3 أسابيع بلا منها ممارسة الرياضة، خلي جسمك يتعود على حرق الدهون أول، وملحق على التمارين الرياضية اللي حتساعدك للوصول لهدفك النهائي بمشيئة الله. وبنهاية حلقتنا لليوم، إذا شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. وما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، فإحنا بتشجيعك بنستمر. وأكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك، عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت، وبتقدروا تتابعوني على الانستغرام والسناب شات. وبشوفكم إن شاء الله في الحلقات الجاي، وبأمان الله. مع السلامة. باي.